اما اللي تفضل به الاخ اللبناني، شوفي هي المشكله وين؟ المشكله اكو ذهنيه مستلبه لايران، بمعنى هو يحكي عون رايح لامريكا يقدم التنازلات، وترامب استقبله لانه هو دا يقدم له التنازلات. انا اسال حضره جنابه، من هو اللي سلم الجنوب الان للاسرائيلي؟ عون والحكومه اللبنانيه لو حزب الله ونصر الله؟ منو اللي دمر لبنان من 2006 الى الان بحروب عبثيه ويا اسرائيل؟ منو اللي الكوكب كله توسل به؟ انت ابتعد وابعد لبنان التعبانه اللي هي اصلا كانت تعاني اقتصاديا وتعاني من مليون ازمه. قالوا له يا نصر الله ابعد لبنان، ابعد لبنان. يا رجل انت مالك علاقه. الاسرائيليين توسلوا، الفرنسيين توسلوا، الدول العربيه توسلت، امريكا توسلت، الدنيا توسلت به، وبعدين اقحم لبنان في حرب خاسره، والان جنوبك سلمت انت وحزب الله الى الاسرائيلي، وعون رايح يستعين باراده دوليه من اجل اعاده الاعتبار لبنان وتحرير اراضيها بالسلام بعد ان فشلتم في المقاومه والدفاع عن ارضكم. جاي تتهم رئيسك الان والله شنو الثنائي الشيعي؟ والله ما تسولف لي شنو سوى الثنائي الشيعي لبنان اللي هو نبيه بري واللي هو نصر الله، اثنينهم ادوات لتفكيك لبنان وتدميرها ومنع تشكيل موقف سيادي للبنان. من اللي يمنع لبنان من ان تشكل حكومات؟ من اللي يمنع لبنان ان تسوي وحده موقف سياسي؟ من اللي يمنع الان لبنان ان تحرر ارضها؟ كل ما مطلوب امريكيا ودوليا وعربيا واسلاميا واسرائيليا من لبنان هو ان يعلن حزب الله يحترم نفسه بعد ما انقتل وانتهى وخسر وفشل وخزانه، يسكت لكي يترك الفرصه للجيش اللبناني والشعب اللبناني يعيد عافيته. هذا المنطق كله تردوا تتجاهلونه. لو سمحت يا استاذ شنتال. لا والله انا اسف قلت لك من البدايه، بس صدقيني هذا المنطق هو اللي اسس عندنا القاعده بالعراق 2003، كان يطلع امثالهم يدافعون عن الزرقاوي ويدافعون عن القاعده ويدافعون عن التكفير والارهابيين. لو سمحت يا استاذ شنتال. والنتيجه هذا المنطق الان يقتلني قبل ساعه في اربيل. استاذ غيث انا بحترم مشاعرك. هذا شنو هالكلام؟ بحترم مشاعرك. عيب تقصفني انت، تقصفني تقتلني ببلدي وانا اخوك وجارك. عيب طبعا. استاذ شنتال.